سلام، مساء الخير، مرحبا بكم معايا في la chaîne. اليوم انا حندير اليوم كان هذا اول نهار فوج جديد حكمته بالخميس في هذا المركب. بزاف بزاف عجبني، يعني مركب بزاف مليح، يعني même les stagiaires عجبهم، وقرينا ودرت لهم برا في la cour في الهواء. كانت حصة بزاف بزاف مليحة. درنا les modèles هادو، درنا طمينة الجوز ودرت لهم un gâteau prestige اللي يتزغرف من الفوق. ان شاء الله يكون عجبكم الحال، ان شاء الله تكونوا هزيتوا هاد les modèles bien، ان شاء الله تكونوا تعلمتوا. وانتم يعني اللي قاعدين تشوفوا فيا، كاين بزاف اللي سقساوني وين راكو تخدموا، وين راكو حالين. نقول لكم انا راني في باب قنطرة في قسنطينه، يقراو formation pendant 6 mois، 3 mois gâteau، 3 mois pâtisserie. pâtisserie كلش، les tranches، les tartes، كلش كلش، la pâtisserie en général، la pâtisserie fine، la pâtisserie classique، و les gâteaux كيف كيف، les gâteaux traditionnels و les gâteaux modernes. اي وحده تحب تجي ولا حاجة تعيط لي، دوك نخلي numéro تاع التليفون en cas où تحبي تجي ولا تسالمي. مرحبا بك اختي. هذه هي، في الامان وبقاو على خير، ان شاء الله يكونوا عجبوكم les modèles. صحة، في الامان.